السلام عليكم ورحمة الله. بدون مقدمات غادي ندخلوا في الموضوع نيشان، وغادي ندويو على الشوهة اللي دار لنا السي رضوان في القرعة ديال كأس افريقيا 2025. إلا دوينا على التقديم ديال المنتخبات والبريزونطاسيون ديال البلدان، كلشي داز مزيان وكلشي احترافي حتى بدات الموسيقى. فإذا كانت الجامعة هي اللي مكلفة بها فالاختيار ديالها غير موفق بتاتا. ما غاديش ندوي على نعمان الحلو ولا ديك الرباع اللي جا من وراه، انا كنت كنتسنى غير في رضوان، وبالحكم ديال السيد فنان ومبدع بكل ما تحمل الكلمه من معنى، والسيد خدام مع بزاف ديال الفنانين عالميين، وانا قلت جاتو الفرصه حتى بين يديه ووسط الجمهور ديال بلادو. فين غادي يحط لنا شي نشيد رسمي ديال المنتخب المغربي. دابا السيد حنا كنا كنتسناو فيه بالبلا صدق، هو بدايرين الاشهار ديال السيده ولا مع التضامن ولا مع شنو داكشي. واش صاحبي الابداع غا عندك في داك الراس العام كامل وانت كتفرق فيه؟ على الاقل كون جيتي معك غير شي 4 الناس اولا 5 ولا 6 من شي جروب موسيقي ديرهم موراك يكونوا حافظين النشيد ويغطيو شويه. انت صاحبي جايب معك الناس ما قادرينش حتى يوقفوا، ناس صاحبي ما حافظينش حتى النشيد، جايب رفيق بوكر والناس شاير فيه المستاجات ديالهم، لبسينهم تونيات كبر منهم كلشي اكس ال، وما كاينش صاحبي حتى التناسق ما بين التوني والسروال اللي تحت. صاحبي مدير لهم ديس كئيب ما فيهش حتى الريحه ديال لومبيونس. هادشي اللي قلتو حضرنا حيت حنا كاملين مغاربه وما بغيناش هاد الشوهه كامله، وكنتمناو يصلح هادشي في الافتتاح ديال كاس افريقيا 2025.